السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في قناتنا سطور وأسرار. رجعنا بعد فترة غياب طويلة ومعانا النهاردة حلقة جديدة عن شخصية هزت التاريخ المصري وغيرت وجه مصر من ولاية عثمانية إلى دولة حديثة. الشخصية بتاعتنا النهاردة هي محمد علي باشا، مؤسس مصر حديثة. يا عم حسام، محمد علي باشا كتب عنه ناس كتيرة قوي، كتب عنه مؤرخين كبار كتير. بس المفاجأة اللي انا مقدمها لكم النهاردة ان اللي انا جايبها لكم من مصدر جميل جدا واول مرة حد يتكلم عنه. طب ايه المصدر ده يا عم حسام؟ عباس محمود عقاد كتب كتاب نشر في مجلة المصور سنة 1949 اسمه محمد علي وأسرته وأسرار حكمه. مين هو بقى محمد علي باشا؟ محمد علي باشا اتولد سنة 1769 في مدينة قولة اللي هي موجودة دلوقتي في اليونان. هو كان ألباني الأصل، ما كانش مصري، لكن قدر يدخل التاريخ المصري من أوسع أبوابه. جه مصر في البداية كان ضمن الجنود العثمانية اللي كانت بتشارك ضد الحملة الفرنسية اللي جت على مصر. وهو ما كانش جندي عثماني عادي، ده هو كان نائب القائد العثمانيين. بعد خروج الحملة الفرنسية من مصر كانت مصر فوضى كبيرة جدا. المماليك بيتنافسوا على السلطة، العثمانيين كانوا عايزين يحافظوا على نفوذهم. الشعب المصري كان نفسه يا عيني يعيش في استقرار وسط الظروف دي. محمد علي ظهر بعد ما مشي القائد العثماني، ظهر كخيار جميل وكسب ثقة العلماء والمشايخ، وكان علماء الأزهر كمان كان قدر يكسبهم، والمشايخ زي نقيب الأشراف عمر مكرم. والجماهير اتجمعت وقالت بصوت واحد مفيش حاكم إلا محمد علي باشا. وهنا بدأت حكاية محمد علي باشا. أول ما مسك محمد علي باشا كان عنده هدف واضح، إنه يبني دولة حديثة. وكان أول خطوة كان يعملها إيه؟ بناء جيش نظامي قوي. بدأ الأول بمماليك، لكن المماليك كانوا عايزين يتمردوا عليه، فبدأ يبدأ بالسودانيين، ما تجاوبوش قوي معاه، لغاية لما بدأ يبدأ بالجنود المصريين وكمل مع السودانيين. يعني ما سابش السودانيين، لكن ايه، عمل جنود المصريين كانوا هم النواة القوية للجيش المصري. طبعا الجنود دي كانت قوة كبيرة جدا في ايدين محمد علي باشا. لكن محمد علي ما وقفش عند الجيش بس، اهتم بالاقتصاد والزراعة. عمل مشروعات كبيرة زي الري، ووسع الزراعة زي القطن اللي هو قطن طويل التيرة ده. كان بدأ في شتلته الأولى في عهد محمد علي باشا، كان أهم محصول في مصر. واهتم كمان بالتعليم، بعت بعثات علمية في أوروبا خصوصا فرنسا عشان يتعلموا الطب والهندسة والعلوم العسكرية والحقوق. العقاد بيقول في كتابه إن محمد علي كان بيبص للمستقبل وعايز مصر تلحق بركب الحضارة الحديثة، حتى لو كان الهدف النهائي خدمة سلطته وأسرته. علي باشا ما كانش مجرد والي لمصر، وكان راجل عنده طموح كبير جدا، وكان من أكابر الولاة العثمانية. كان في وفاق بينه وبين السلطان محمود العثماني. السلطان محمود العثماني كان عنده مشاكل ان هو ما كانش عنده جيش، كان لسه بيجدد جيشه. فبدأ اول مشكلة كانت تقابل السلطان محمود اللي هي الحركة الوهابية والدولة السعودية الاولى. لما حصلت الحركة الوهابية استعان بمين؟ استعان بمحمد علي باشا. ومحمد علي باشا قدر بسهولة لأنه كان عنده جيش قوي إنه يقضي على الحركة الوهابية بشكل قوي. حصل مشاكل بينه وبين السلطان العثماني بسبب ثورة المرة، وده كان ليها تفاصيل كتير مش هنخش فيها لأنها عايزة حلقات.
وبعدين محمد علي وجه جيشه للشام وسيطر على مدن كبيرة زي دمشق وحلب، ووصل لحد الأناضول في قلب الدولة العثمانية، وصل لحد قونيا كمان، كان قريب قوي من أستانا، وكان قرب ان هو ياخد الدولة العثمانية. طبعا أوروبا اتخضت من القوة دي، ووقفت مع الدولة العثمانية ضد محمد علي وكسروا أسطوله. والقوة اللي بناها محمد علي خلت أوروبا كلها تراقبه وتخاف منه، لأنهم مش عايزين إمبراطورية عثمانية تانية تبقى زيه. فإنجلترا وفرنسا كانوا عارفين الراجل ده لو سابوه هيبقى إمبراطورية كبيرة، وهم مش قادرين على الأولانية. فبالتالي طبعا محمد علي لما قضوا عليه عملوا اتفاقية اسمها اتفاقية لندن، وقسموا حكمه لأسرته. العقاد بيشوف بعد كده ان هو ان محمد علي كان سياسي محنك، بيستغل كل فرصة لصالحه. هو مش بيدور على مجلس شخصي بس، لكن كمان كان عايز يؤسس أسرة حاكمة تستمر بعد. علي باشا ما كانش لوحده في الحكم، أسرته كان ليها دور كبير قوي معاه. أشهر ولاده كان إبراهيم باشا، القائد العسكري العبقري اللي انتصر على العثمانيين في معارك كبيرة زي معركة كونيا، لكن للأسف مات قبل ما يمسك الحكم. بعديه جه عباس الأول. عباس الأول يعني ما عملش إصلاحات قوي، لكن جه بعديه سعيد باشا عمل إصلاحات بسيطة، لكن ما كانش عند قوة شخصية أبوه. جه بعديه اسماعيل باشا ابو السباع المعروف، كان عنده طموح ان هو يخلي مصر قطعة من اوروبا. بنى دار الاوبرا وشقة ترع وعمل مدارس كتير وعمل قصور ووسع القاهرة، لكن في المقابل كل ده اغرق البلد في ديون هائلة ادت لتدخل اوروبي واحتلال انجليزي مباشر في شؤون مصر. العقاد بيعلق على النقطة دي، بيقول ورثة محمد علي ورثوا الملك لكن ما ورثوش عبقريته. كل واحد منهم كان عنده احلام، لكن مفيش واحد عنده كان عنده ذكاء محمد علي او دهاء محمد علي. العقاد ما كانش بيقدم محمد علي كقديس ولا شيطان، هو كان شايفه شخصية انسانية معقدة عندها مميزات عظيمة وعندها عيوب برضه. من ناحية هو المؤسس الحقيقي لمصر الحديثة، الجيش والتعليم والاقتصاد والمؤسسات كل ده بدأ معاه. لكن من الناحية التانية كان قاسي جدا العقاد في حكمه. كان بيقول ان هو كان بيفكر في مصلحته ومصلحة أسرته قبل اي حد تاني. لكن عقاد كان برضو جاوب على نفسه في الحكاية دي، قال ان ده طبيعي لان كل القادة الكبار كان عندهم طموحات شخصية، والمهم ان هم يسيبوا اثر. ومحمد علي ساب اثر لا يمكن انكاره، اثر غير شكل مصر للابد. اذا محمد علي باشا رجل استثنائي، جمع بين الطموح والقوة والذكاء السياسي. اسس اسرة محمد علي اللي هي حكمت مصر اكتر من قرن، وبنى الاسس اللي قامت عليها مصر الحديثة. كتاب عباس محمود عقاد اللي هو محمد علي باشا وأسرته بيورينا إن التاريخ مش مجرد أحداث، لكن شخصيات عندها أسرار وخطط وطموحات. قولولي في التعليقات، انتوا شايفين محمد علي بطل مصلح ولا مجرد حاكم أسس ملك لأسرته؟ ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان توصلكم الحلقات الجديدة. إلى اللقاء في حلقة جديدة من سطور وأسرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.